اسمع، شو، مبروكين اول شيء. ما بتكلم عن المباراه، بس البطولة هاي صعبه، صح؟ والله. صعبة كل. شلون الكويت وياك؟ ممتازين، شغله واحدة بس يراد يخلصون التاشيرات. وبالاخص ايضا عندنا مال الاعلاميين، لان الاعلاميين مالتنا ينتظرون على ما يصير اعلام، الجمهور. بس اعلاميين جايين وايد. ها. وايد. لا. بديرتنا. لا. لازم ماكو. يجون، لازم يجون. انت شوف، اي لازم، شوف. لا، احنا بالدعم، كل الاعلاميين اسمع، لازم اسمع، يجون. اسمع، اولا احنا ترى الدولة الوحيدة اللي بيها 23 او 24 برنامج تلفزيوني يطلع بالليل. وانت مقاومهم كلهم. اسمع، يعني انت تتوقع انت من عندنا من الساعة 10 الى الساعة 2 بالليل، احنا ما عندنا غير كره قدم ورياضه. جا كل هاي اثنين هم حريصين وتواقين حب لأن حب يكونون حب حب يشاركون حب حب. اخوانهم واشقائهم الخليجيين في هذه البطوله، في هذا العرس الكروي. انتم شعب نتمنى حباب. انا تكلمت ويا اخواني وتكلمت حتى ويا معالي وزير الاعلام، وان شاء الله وعدونا اليوم بلكي اليوم يكملون الاجراءات مالتها حتى يتمكن الاعلاميين. اثنين، انا ايضا كان بودي انه زيادة دخول الجماهير العراقية اللي هي راح تكون ملح البطولة ومكمله الى النجاح اللي راح تحقق البطولة على صعيد المنشآت وعلى صعيد المستوى الفني، ولكن الحضور الجماهيري ليس بالمستوى المطلوب لحد الان، فنتمنى انه ايضا من اخواننا واشقائنا الكويتيين ان يفتحون ان شاء الله يوصل. الباب والتاشيرات الى اخوتهم العراقيين لتزيين الملاعب الكويتية الجميلة بتشجيع العراقي.